السلام عليكم. بونجور تو الموند. حبيت نتكلم يعني بسيطا فيتفي على هاد الحكاية تاع 19 ديسمبر ولا 20 ديسمبر. قالك مسيرة عبر الجزائر وعبر السفارات يعني في الخارج، في فرنسا وكندا وزيتازوني اكسيتيرا. Bon, alors, il faudrait ne pas être contre-productif, ne pas tuer dans l'œuf, يعني un processus qui n'a même pas encore commencé. Donc à la base, الحكاية هادي قاع وين بدات. بون on va pas récapituler، الناس قاع على بالها مصر الجزائر اكسيتيرا، الماتش قداو لنا من هيك، خرطوم اكسيتيرا، القاهرة اكسيتيرا، ولحقنا وين شكيب خليل وهاديك الحكاية تاع سون هضرة 15 مليون دولار كونطرا اكسيتيرا. بون قالك ناضو جماعة وبزاف الجزائر ولا هادوما لي ديزاد يوتيوبرز اللي راهم في الخارج، قالك سي با بوسيبل اكسيتيرا، اون بو با اكسبتي سا، وهما سبونا وسبونا في الشهداء و شغل ما جاياش، اون بو با اكسبتي نديرو معاهم كوميرس. اون بليس على جال حاجة تاع لي حنا عندنا بوزيسيون دو فورس فيها، واللي هي نفط البترول الغاز الطبيعي اكسيتيرا. طري بيان. وين بدات يعني وين بدات وين بدا يعني الموقف بدا يروح فيها شوية. يعني اذا راكو حايبين نديرو مسيرة كونتر لو كونترا تاع شكيب خليل وكونتر أه الحكاية هادية تاع مصر اللي راهي تسب فينا، سي تري بيان فوزوري الجزائر قاع معاكم. هادي ما تلقاش اوكان جزائري يقولك نو راني مع مصر ولا كواك سوسوا. بصح وهادي يفو اتر كالكو بار كيما يقولك الاخر انتراموروس، يفو اتر ان الجيري بور لو كومبروندر. كون تبدا تدخلها بوليتيك كيما سمعت بزاف عباد، كون تبدا تدخلها الجيري سي بي د لا كوريبسيون، الكلاب، هادوك اللي حاكميننا، سي لا مافيا، وقداو منهم لهيك، يفو لا ديموكراسي اكسيتيرا، ونجيبها سيرة سعيد سعدي. اقسم بالله غير ثانية نول بار، غير واحد ما يتبعك وراكم تهرب، نقولكم تهربوا في الغاشي، راكم تهربوا في الغاشي. بديناها une manifestation يعني pour dire non à un contrat pétrolier مع مصر. شفت انا دي فيديو لا مافيا اكسيتيرا انهم لهيك والسبان والطياح والكفريات وهداك، واحد تاوعنا دي زاد قالك لو بوفوار اساسين لي انتيليكتوال. لحقتو بعيد يا ودي، راكم تهربوا في الغاشي، راكم تهربوا في الغاشي، والناس ما يتبعوكمش. هادي نقولها لك، هادي نقولها لك تما كليغيناتا، ماشي قالتي ميم با لا بان دو فو راكونتي دي زيستوار دو فو فير دي فيلم. هادي راكو تاكلين نديرو زعما مسيرة تمشي في الجزائر وتبدا تهدر على كيتوكي وعلى الاسلام وعلى فلسطين، وتبدا تهدر على علي بالحاج، وتهدر على لي تيروريست، وتطلع على لا مافيا اكسيتيرا. والله واحد ما يتبعك. اذا راك تاكل زعما تخرج برا دير ريفوليسيون اورانج كيما داروها راك تعرف، اوبلي ما راكم اوف بروبو، اوف توبيك، خارج الموضوع. راكم خارج الموضوع يا ناس، راكم خارج الموضوع بالبزاف، ماشي بشوية بالبزاف، راكم بالبزاف. يفو غوفينيغ ان بو تما لي رياليتي، الحقائق. ما تبداوش ديرو في سما كيما دارو المصاروة. يفو غوفينيغ او رياليتي. يا ودي راك حايب دير ريفوليسيون ديموكراتيك، ماشي هكداك، ماشي على جال بالون، وماشي من فضل البالون ولا اوبلي. اللي حب دوكا يدير مسيرة قال شكيب خليل دار غلطة، وحنا en tant que peuple souverain on n'est pas d'accord, on va manifester notre désaccord. ok بصح كنت دير ابل على ريفوليسيون، بدا دير هيا الناس كونتر لا مافيا، هيا الناس كونتر بوتفليقة، هيا سافا با مارشي. الناس والله ما يتبعوك، لي جون ما يتبعوكش يا ودي. في الجزائر ما يتبعوكش، بالك ديروا حاجة في لي كونسولات تاع فرنسا ولا تاع كندا ولا، بصح في الجزائر والله واحد ما يوغا بيرسون. هذا انا نعطيها لك، يوغا بيرسون، باسكو الناس ماشي جايهان، الناس ماشي جايهان. هذا ما كان، وما تدوهاش من عندي. سيت اون كريتيك تما قال سي جو بونس انا سيت اون كريتيك كونستركتيف، يعني حاجة قال هكداك ماشي خارجة من النير. انا جاب لي ربي باسكو راني نتبع بزاف، شنو يتقال، وجاب لي ربي الناس راهم بداو يديفيو شويه. لحقنا من الفوتبال لمصر، من مصر سبونا الشهداء، مسبونا الشهداء مدلسي لشكيب خليل، شكيب خليل
نرفضوا هذاك الكونترا مع سوناطرا بين سوناطرا ومصر، ومن تماك لحقنا نديرو مسيرة باش يعني باش بوغ بروتيستي بوغ دير نو، باش نرفضو يعني إجماليا. لحقنا شفت دي فيديو هكداك يا ودي لا مافيا هكدا وهادي سي اون ايغور، والله غير سي اون ايغور تري تري غراف اي كونتر برودكتيف. تما راكم تقتلوا تو البروبو. راني نسمع على ناس يهضروا يقولك يديرلك لو تيتر 20 نوفمبر مانيفستاسيون شاكيب خليل، وفي لا فيديو تاعو يقدر يقعد غير يهضر على لا مافيا وعلى لا كوريبسيون على كدا. سا سي كونتر برودكتيف. يا ودي فوز انفونسي دي بورت زوفيرت. يا ما كاش الجيريان في الجزائر ما على بالوش راه صاري في بلادو، ما راكش رايح انت تفهملو واش كاين في البلاد، ما راك رايح تفهملو تقولو هذا وكذا وهذا وكذا وهذا وكذا. هذا سي لو بياج دون لوكيل تومب لا ماجوريتي دي زوبوزون. يا ودي سي با كوم سا، ماشي هكذاك. يا ودي لي زالجيريان اللي راهم عايشين في الجزائر على بالهم واش كاين في بلادهم، ما راكش رايح نتايا تفتح لهم عينيهم دوبوي ليكستيريور. يا ودي سي با كوم سا. حبيت دير مسيرة على شاكيب خليل ولا على جال كونترا تاع تشيبا ولا ما سي با بروبليم. بصح باش تبدا تدورها تيرو وتبدا تدورها الاسلام وتبدا تجوز هذوك لي زيدي هذوك، والله راه غير الناس ما يتبعوكش. غادي نقولها لك سافا فيغ ان فلوب، يورا بيرسون ولا يورا كيلكوزون هكداك، بصح سافا با ايتر سي با فيديراتور باسكو بزاف لي كرازونت ماجوريتي تاع الناس ما راهمش حايبين يخرجوا برا باش يرونفيرسيو لي غوفرنمون، باش يقولك ديموكراتيك شي با كواش. راني نسمع الهضره راكم غادي نو اتونسيون. ما رانيش نقولك انا راني مع البوفوار ولا راني ضد لا ديموكراسي ولا راني ضد الالتيرنونس ولا راني نقول لكم لو كومبا كونتر لا كوريبسيون سي ان موفي كومبا، با دو تو. راني نقول لك في الكونتكست هدايا تاع تروح دير مسيره باش تقول حنا ما راناش داكور اون طونك الجيريان مع هاد الحكايه تاع شاكيب خليل ولا سوناطراك، تحولها الى عقليه ديموكراتيك وراك شايف ريفونديكاسيون ديموكراتيك وشي با كوا. هادي ça va servir à rien, comme des pieds dans l'eau. Vous faites ce qu'on appelle les idiots utiles de vos propres ennemis. هذا ما كان. والسلام عليكم.